السلام عليكم، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل الترند اللي قالب السوشيال ميديا. المانجا بالايس كريم جميله جدا، تعالوا مع بعض نبقى نجربها. ومعانا كمان مشروب جديد حلو قوي، التين، هنعمله ميلك تشيك، حاجه تحفه. تعالوا الاول نشوف المانجا هنعملها ازاي. معانا 3 مانجات، بس نحاول المانجا بتاعتنا تكون متماسكه شويه عن كده عشان خاطر اللي عندي كانت طريه شويه. هنفتحها من فوق بالشكل ده بعد ما نقطع الراس كده من فوق، ونحاول نخلص البذرة منها ونطلعها بالسكينة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ايوه كده، ونشيل بقى البذرة منها. ومعايا اي نوع ايس كريم، هنعبي بيه المانجا بتاعتنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ايوه كده. هتحاولي تضغطيها شوية بالمعلقة وانتي بتحطي الايس كريم عشان تملي الفراغات اللي من جوه. هي سهلة وبسيطة وجميلة، بس الطعم بقى بصراحة حكاية يعني. ايوه كده. ودلوقتي هندخلهم الفريزر، ويستحسن نسيبهم ليلة كاملة. تاني يوم اول ما تطلعيهم ما تسيبهمش حوالي 3 دقايق، وتقشريهم على طول عشان ما تفكش قوي منك، لان الجو حر جدا. دلوقتي هنقشرها بقى مع بعض، ويبقى سهل التقشير يعني لان هي مجمدة. دي طالعة ترند بقى جميلة جدا، جربوها على فكرة، الطعم حلو وخرافة، هتعجبكم. هنقطعها بقى بالشكل ده حلقات، طعمها جميل جدا جدا جدا، جربوها والله حلوة قوي وسهلة وبسيطة، وهتعجب الولاد جدا. ايوه جميلة جدا، جربوها. يلا بينا بقى نعمل الميلك تشيك بتاع التين الشوكي. طبعا التين الشوكي متوفر دلوقتي عندنا وجميل جدا. هنجيب حوالي 8 حبات، ونحط عليهم كيس كريم جانتيه بالشكل ده، ونضربهم كويس. وهنضيف عليهم بولتين كده ايس كريم. ايوه كده. ونضربهم برضو تاني كويس قوي، وبعدين نصفيهم بالشكل ده. وكده عملتي احلى عصير ميلك تشيك تين شوكي في منتهى الجمال. والف هنا على قلوبكم، حاجه بقى تطر علينا كده في الصيف، جميله جدا، جربوها وهتعجبكم قوي. بالف هنا على قلوبكم. ما تنسوش تفعلوا القناه وتعملوا اشتراك. اشوفكم على خير يا رب في فيديو جديد. يلا باي باي.